هم عملوا عضلات بس برضو عملوا اصابات كتير قوي. حد مثلا يجي يقول لك ايه يا عم انا بتمرن زي روني كولمان. روني كولمان عنده اصلا اصابه مخليه دلوقتي مشلول، فعشان كده تلاقيه ان في وضعيه معينه هو مش قادر يتحكم في الوزن، فتلاقيه بقى عمل ايه؟ تلاقيه عمل كده اهو. تيجي في الاخر مثلا خلي عضلات تانية تساعد، يخلي الهيب يتحرك، يخلي الوزن يتنطر لقدام، فتلاقي جسمه بيتمرجح، فخرج عن الاداء الصحي بتاع التمرين لانه حرك مفاصل تانية مختلفه، فيبدا يمرجح جسمه، يبدا يخش في حاجات غلط ممكن يعمل له اصابه. غير كده ان اصلا تمرينه روني كولمان انت ما ينفعش تخشها واحد بياكل خروف كل يوم مثلا ياخد سترويدز مخلياه حجم الجاموسه. تمارين اجهاد عالي جدا، كميه اكل مهوله ومكملات وسترويدز وهرمونات، وانت في الاخر تيجي لسه داخل الجيم بقالك يومين تفتح كده تمرينه روني كولمان عشان داخل بكره اتمرن ظهر، تلاقي روني كولمان بيلعب كده اهو بظهره، فاهم؟ تروح انت تجيلك اول مزق، هو بقاله 20 سنه انت بقالك شهرين تاخد تمرين مين؟ هو بياكل اكل قد كده وبروتين قد كده وهرمونات قد كده، وانت اصلا مروح هتاكل بيضه وعلبه تونه تفتحها على كشري صباح الفل. فانت بتعمل ايه وهو بيعمل ايه؟ هو تمرينه ايه وانت تمرينك ايه؟ هو بياخد سترويدز انت ما بتاخدش، هو بياكل ايه وانت بتاكل؟ ما ينفعش ان انت تقوم جاي يلا بقول لك يا صاحبي انت الجدول بتاعك النهارده، طب يلا انا داخل معاك. بتعمل ايه؟ انت لازم تاخد التمرينه المناسبه لمستواك.